أهلا وسهلا بكم جميعا. يا رب تكونوا بخير بصحة وسعادة يا رب. النهاردة هناخد حلقة مفيدة جدا وهنستفاد منها. هناخد النهاردة صفحات المعلومات اللي بتساعدني في الحصول على معلومات عن مواضيع كتيرة في سيستم أماديوس، وإزاي أطلب المعلومات دي. طيب، ممكن طبعا أطلبها في أي وقت، زيها زي انتري. مجرد ما أفتح السيستم ممكن أطلبها في أي وقت. أول ما بفتح السيستم آه، بتفيدني في الاستفسار عن مواضيع كتير، بتساعدني في السيستم، بيديني التفاصيل المطلوبة للموضوع اللي أنا بطلبه. طب إيه هي صفحات المعلومات؟ صفحات معلومات من نظام أماديوس اللي هي أماديوس انفورميشن سيستم. صفحات معلومات نظام أماديوس هي قاعدة بيانات معلوماتية، يعني بتخزن فيها بيانات بتمكن جميع مستخدمي أماديوس الوصول إليها باستخدام تقنية أماديوس. يمكن تقييد الوصول إلى صفحات أو مجموعات أو صفحات محددة، يعني إما صفحات كتيرة يا إما صفحات محددة زي ما سبق تطلب. فبتكون من حيث إمكانية العرض أو التحديث، بحيث يقتصر الوصول إليها على جهاز محدد، سواء جهاز طرفي أو مكتب أو هوية الشركة بأكملها، بالإضافة إلى رموز المهام. أكتر من حاجة بنشوفها حتى الأوامر بتاعتنا اللي بنعملها. المسارات ال AIS السريعة، تمام، تتضمن سهولة وسلاسة التصفح للمستخدم. فبما إنه تدرك أماديوس ضرورة توفير المعلومات لجميع مستخدميها، فعشان كده عملت اللي هي نظام الايس او خلت النظام معلومات الطيران الآلي اللي هي ايس فيها معلومات كتير قيمة. تمام. معلومات هتساعد الموظفين في عملهم اليومي لتقديم افضل خدمة ممكنة للعملاء. يعني باختصار يعني لسرعة الرد على أي استفسار، عملت صفحة المعلومات. يعني أي معلومة عايزها منك العميل هتلاقيها، وهتفيدك أنت، سواء أنت على السيستم أو عميل سأل سؤال. اللي احنا هنقدر ناخده بعد شوية ونشرح الإنترنت بتاعته. تمام، اللي هي صفحة المعلومات هتفيدك وتساعدك تجاوب على العميل على أسرع وقت يعني. طيب، انطلاقا الحتة دي، أماديوس هتوفر المعلومات عن كذا حاجة. منها إيه؟ أول حاجة معلومات عن مطار معين. تاني حاجة معلومات عن طيران معين، أرقام تليفونات شركات الطيران المتاحة في بلدك. معلومات عن مطار ما. تمام. معلومات عن دولة ما. نفس الشيء، يعني مطار متكرر معنا. وفي حاجات كتير أكتر من كده. هنشوف أكتر من انتري، تابع معايا للآخر، وهناخد أكتر من حاجة وهنستفاد، وهتبقى الشغل على السيستم معاكم سلس. لأنه الشغل بكل بساطة على السيستم مش فقط انتريهات وإن أنا أبدأ أحجز تذكرة، تمام، أو أجيب كود بس، أو في معلومات تانية بتطلب مني، فهنعرف نوصل للمعلومات دي إزاي. طيب، نعرف الأساسيات. يعني هنبدأ الانتري مع بعض، وتعالوا نعرف الأساسيات للانتري، ونستخدم الانتري إزاي، ونتصفح بين الصفحات دي إزاي. هنشرح بالترتيب كل الكلام ده. اول حاجه معايا، اول انتري هنا هو الانتري الاساسي معانا، اللي هو ايه؟ اللي هو جي جي ايس. اي اي اس، اللي هو اصلا الاي اي اس اختصار لاماديوس انفورميشن سيستم، اللي هي قائمه المعلومات الرئيسيه بتاعتي. تمام. فدي الحاجه الاساسيه بتاعتي، الانتري الاساسي. هنبقى هندخل على السيستم جي اي اي اس الفا ايتم شوجر، وانتر. جي الانتري الاساسي بتاعنا. تمام. هو هيكمل معانا للاخر في اي انتري، في اي انتري جاي، او امر جاي، او اي ترانزاكشن بنعمله، هيبقى بنفس الانتري جي، وهنضيف عليه الاختلافات. اي اس دي هيجيب لي صفحة المعلومات النظام كاملة. تمام. ف آه، المعلومات اللي ظهرت لي او النتيجة اللي ظهرت لي بالشكل ده. اول حاجة هنا برحب بيا، ويلكم تو انفورميشن. وتحت هنا شارح لي الانتريهات، وشارح لي استخدام النتيجة دي ازاي. تمام. او في كل مرة تعمل النتيجة دي انت مطلوب منك تعمل ايه، او تفهم الدنيا ازاي. هنا بيوضح لك انك انت لو بتستعلم عن عن اي مطار، ولقيت زد اكس واي زد دي، معناها انه ده كود مطار. يعني تحط كود المطار مكان الزد واي اكس لو انت بتستعلم عن حاجه فيها مطار.
لو طيران بتحط واي واي، ولو كود دولة بيقول لك حط اكس اكس. ده معناها انه الانتري بيقول لك مثلا تحط الاكس اكس، تحط الكانتري كود، وهنعرف الكلام ده. يعني مثلا هنا انتري زي ده اماديس كوميرشال اورجانيزيشنز اكو انفورميشن، هنا بيقول لك اكس اكس. هنا لو رجعنا فوق القائمة دي، اكس اكس دي بترمز للكانتري، يعني انا هحط كود الدولة بتاع اللي انا عايزها فيه. هو بيديني مثال اكس اكس يعني ده كود دولة. تمام. طيب هنا لو عايزة تصفح ال المعلومات دي، او ان انا اشوف المواضيع دي، تعال نشرح دي بالظبط. هنا دي قائمة المواضيع اللي انا ممكن استفسر عنها او احصل على معلومات فيها. هستخدم القائمة دي ازاي، او هعمل ايه، هكمل ازاي بعد كده؟ هنا عندي اير الاينس مثلا ليست، هنا قصادها انتر، هنا التوبيك وهنا الانتر. يعني هنا الموضوع وتحته المواضيع. ولو عملنا موف داون زي ما قلنا قبل كده، عملنا موف داون، اوكي، ام او ام دي هينزلني تحت، يديني المعلومات او يديني الانتريهات المتواجده لحد اند ديسبلاي. دي كلها انا بس ايه عايز اوريكم، دي كلها مواضيع تقدر تستفسر عنها في صفحه المعلومات بتاعتنا. دي كلها مواضيع، في الديكود، في الانفورميشن، في مش عارف كروز انفورميشن، كانتري انفورميشن، ده كله تمام. طبعا الانتريهات كتير وهنستخدمها مع بعض، بس مش كلها عشان الوقت. احنا هنديكوا اللي انا يعني انت ممكن ما تعرفش تطلع الحاجات دي، هتاخد وقت عشان تطلع الانترنت المهمة. انا هشرح لكم الانترنت المهمة من الحاجات دي كلها. تمام. الباقي ما باقي دي معلومات اصلا اضافية، لكن في حاجات احنا بنستخدمها، بنطلبها، بنعمل انتري عشان يدينا معلومات اوريدي انا محتاجها، مش معلومات اضافية ليا. هو مش موضوع، هو طلب او اوردر بديهوله. زي مثلا ارقام تليفونات الشركات، لا انا بديله بقول له اديني ارقام التليفونات الشهريه، انا عايز اعرفها. فدي مش معلومه معقده، فدي احنا ممكن نستخدمها دايما. لكن عايز معلومات عن المطار، المعلومات عن المطار كتير، ممكن تتعمل ابديت كل يوم. فالانتري بتاعها او الطريقه بتاعتها تدخل وتاخد من الكانتري مثلا. فهي شرحها هديكم المفيد خالص، وانا بديكم كده كده الطريقه اللي تتصفح بيها. بعد كده ممكن تستفسر او ممكن تدخل على المعلومات دي واحده واحده وتشوف مثلا ايه المطلوب في المواضيع دي. فعشان تتصفح اي موضوع منهم بتاخد الموضوع من تحت توبيك، هنا تشوفوا ايه، وتاخد الانتر اللي قصاده تاخده كوبي. تمام. الانتر ده ممكن تحفظه، يعني جي جي اير، جي جي اي بي تي، جي جي اي ام، ده ممكن تحفظه. او انت لو مش عايز تحفظ انتريهات، تجيب القائمه العامه بتاعت الاي اي اس في الدوله بالشكل ده، على السيستم بالشكل ده، وتختار منها الموضوع اللي انت عايزه. ومن مواضيع لمواضيع، يعني القائمه دي فيها موضوع لموضوع. تمام. واصله لكم ازاي؟ طيب في حاجة هنا أنا عايز أوريها لكم بالنسبة للإنتريهات دي. بما إن إحنا عملنا موف داون وموف أب، في حاجة اسمها السكرولنج، اللي هو التمرير في السيستم، او في صفحات السيستم. التمرير ده سواء في الصفحات دي او اي صفحات، كلهم شبه بعض. يعني ممكن في صفحات تانية، او بنعمل انتري تاني خالص غير ان احنا نستفسر عن الصفحات دي. ففي حاجه اسمها سكرولنج، التمرير ان انا انزل فوق تحت اطلع، بدايه الانتري اخر الانتري بالشكل ده. فانا لو عايز انزل الصفحه الجايه اللي بعد دي، هعمل موف داون ام او ام دي، اداني الصفحه اللي بعد دي. طيب انا لو عايز اطلع فوق، ام يو موف اب، يطلع لي يرجع لي الصفحه السابقه. طيب انا لو عايز انزل لاخر الصفحه، يعني بغض النظر عن اخر الصفحه، الصفحه اللي جايه ولا لا، او اخر صفحه خالص، ام بي اللي هي ترمز لموف باتون. موف باتون اللي هي الاخر، يعني اخر حاجه، اللي هو ننزل سكرول، دي اخر حاجه خلاص. فام بي دي اخر الانتري خالص، لحد ما يظهر لي اند اوف ديسبلاي. ده كده انتهى العرض بتاعك، كده مفيش معلومات تاني او بيانات تانية هيديها لك السيستم بخصوص الانتري اللي انت دخلته من شويه. سواء الانتري ده او انتري تاني، يعني سواء الامر ده او امر تاني. تمام. ايه طيب تاني عندي ام تي. ام تي ده هي اللي اسمها الاختصار بتاعتها موف توب، يعني انتقل للقمة او لاعلى حاجة. يعني بما باختصارته، بداية الانتر اللي انا حطيته، اللي هو هيدخلني على جي جي اي اي اس، حتى يجيبوا لي هنا الانتر اللي انا حطيته بالظبط هو كده. ده تستخدموها التمرير دور في كذا حاجة. طيب أنا لو عارف مثلا، أو إن أنا عايز أتقدم أو أنزل أكتر، يعني سوري شوية شوية، يعني معلومات كتير، فأنا ممكن أنزل أعمل موف داون مثلا، سوري موف إس. تمام.
كده هينزلني لرقم السطر مثلا 10. حلو، هينزلني سواء في الصفحة دي أو الصفحة اللي بعديها 10 أسطر زيادة، هيديني النتيجة ال 10 أسطر زيادة. واصله لكم ازاي؟ يعني هنا مثلا كانت لحد جي جي اي اير، لو نزلت تحت كده هلاقيه جاب لي حاجات إضافية. تمام. هنا جي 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 كي اي سي اي ال سي اي ار كذا، وهكذا ايا كان ايه هو اللي هيجيبه لي، بس دي الموف داون والموف اب السكرولنج بتاعها. تمام. برضو لو انا عايز انزل تحت ل 10 صفحات، لو في 10 صفحات او تمام، ممكن اعمل ام دي وينزل لي تحت 10 تاني. برضو ام اب مايك يونايتد اللي هي موف اب، برضو عكسها مثلا 15 رجعني لفوق 15 تاني. فاهمين؟ وهكذا. طبعا اللي انا بقوله لكم ده ينطبق على اي حاجه بنعرضها، وفي حاجات فيها سكرولنج تاني او فيها قوائم سكرولنج، اللي هو هتقدم ازاي وارجع ازاي، زي ما شرحت لكم في الانتريهات. لو عايز ارجع لورا بالانتريهات بعمل كنترول اب وداون، او ان انا برجع هنا. فده السكرولنج يعتبر بتاعي برضو، ان انا ارجع اطلع للانتري الاول والانتري الثاني واجيب الانتريهات بتاعتي، ده سكرولنج برضو. وهكذا. تمام. هنرجع للقائمه بتاعتنا ام تي موف توب عشان اوريكم القائمه بالشكل ده. القائمة بالشكل ده بتاعنا. تمام. هناخدهم آه هناخدهم واحدة واحدة. تمام. أو هناخد المهم فيهم عامة، الأفضل فيهم. هنا القائمة بعد ما تظهر لي أنا هختار موضوع معين منهم. تمام. وعايز أشوف المعلومات عنه. وليكن مثلا أنا هختار موضوع البي اس بي. طبعا وفي مواضيع داخلها مواضيع تانية هيشرح لك ويديك انتريهات تانية وهيديك كذا حاجة. أنا مثلا لو خدت البي اس بي، تمام، عملت كوبي وعملت بيست، باست، خلينا نقول نتكلم انجلش، باست. هنا، هنا عملت باست. هنا او انا كتبته جي جي بي اس بي، هضغط انتر هيديني معلومات عن البي اس بي، وتقرا وتستفيد منها وتشوف البي اس بي ده اللي هي خطة التسوية في في السيستم او في المجال كله. بي اس بي دي طبعا جي جي الانتر الاختصار بتاعنا جنرال كونفرميشن، تمام، او جنرال بيج، خلينا نقول جي جي في جنرال بيج، معلومات الصفحة الأساسية. تمام. فأنا عايز البي اس بي ده يرمز لإيه؟ بيلينج اند ستيتلمنت، سوري سيتلمنت بلان، خطة الفوترة والتسوية. تمام. دي اللي بتكون في اماديوس او الإياتا عامة، او يعني شغل السياحة عامة، بي اس بي. طبعا فيها معلومات كتير، وهنا كمان جايب لك انتري تاني لو عايز تعرف كذا كذا. دي معلومات محتاج تعرفها، المعلومات مش تحفظها، ترجع لها وقت ما تكون فاضي تاخد خلفية. وهكذا ممكن تعمل موف داون تنزل تاني عادي، هتلاقي معلومات عنها. فانا ما فيش معلومة يعني مهمة ان، او مش مهمة، سوري، يعني ما فيش معلومة معينة اديها لك اقول لك تحفظها، مش حفظ، هو بيديك معلومات. انت كأنك عايز تعرف معلومات عشان تتثقف او تديها العميل. بس في حاجات احنا زي ما قلت لكم هنشوفها بعد شوية. طيب، لو عملنا موف توب هنا عشان اوريكم حاجه برضو، موف توب هنا ام تي بيديني ام تي للانتري اللي انا عملته عشان تاخدوا بالكم. انا عملت اخر انتري اللي هو جي جي بي اس بي، صح؟ فهو بيديني الانتري من الاول في البي اس بي في اخر انتري عملته. يعني انا لو عملت جي جي اي ار مثلا وعملت انتر، لو عملت ام تي هيرجعني لاول حاجه عملتها في الاير، مش في السيستم كله. هناخد بالنا من الحته دي. طيب، لو عملنا تاني جي جي اي اي اس الفا ايتم شوجر ورجعنا تاني، هنبص نلاقي هنا مثلا في دولة ما مثلا زي مثلا انا عايز اشوف معلومات معينة country information، معلومات معينة عن الدولة. تمام. فالكود بتاعي بيكون جي جي، سوري، جي جي country. تمام. جي جي country or جي جي سي او يو.
انا ممكن اخد اي واحد منهم كوبي كده مثلا. حلو. واعمله بيست هنا. هنا بيست. هنا جاب لي كل الانتريهات اللي خاصة اصلا بجي جي كانتري. هنا بيقول لي جي جي كانتري ايه. هنا توبيك ليست، تعرض الليستات، تحط جي جي كانتري اكس زي ما قلنا. اكس اكس معناها تحط كود الدولة اللي انت عايزه. اكوموديشن، الاقامة في الدولة. مش عارف ايه الكليم، الايفنتس، الفود، كذا. طب يعني دي هتفيدني في ايه؟ ان انا عايز اعرف حاجات كتير عن الدول، او عن دولة معينة، او زي الفود، زي المناخ بتاعها، المطار بتاعها، ايا كان، فاحنا نعرف ده بالترتيب. طيب انا عايز ادخل على، يعني ده جايب لي الانترنت الخاصة بالدولة كلها. طب انا لو عايز ادخل على صفحة دعم دولة معينة، زي مثلا لو نقول الكويت، بما ان انا شغال في الكويت مثلا، هنعمل ايه؟ هنعمل جي جي الانتر الاساسي بتاعنا. تمام. وهنضغط نكتب كلمة اماديوس. اي ام الفا مايك الفا، اختصار لكلمة اماديوس، يعني انا عايز صفحة الدعم بتاعة اماديوس. بعد كده هنكتب كود الدولة المكون من حرفين كي دبليو. تمام. وهضغط على انتر، هيديني هنا صفحة الدعم في اماديوس. طبعا كده بتغيرها لكود الدولة اللي انت فيه، سواء اس اي، ايجيبت اي جي مثلا، روسيا ار يو، وليكن ايا كان الدولة اللي انت قاعد فيها وعايز تعرف معلومات عنها. بما انك انت في الدولة، فانت هتحتاج تعرف معلومات عن الدولة اللي انت فيها. تمام. لانه لكل صفحة دعم لدولة، يعني صفحة معلومات لدولة، هو بيديك المعلومات اللي في الدولة نفسها. طب زي ايه؟ زي معلومات عن المطار، عن اماديوس نفسه، عن ده بيخص الدولة. يعني انت لو عايز ارقام التليفونات اللي في مصر دي، انت هتحتاجها. لو انت مش لاقي هنا حد ليهم وكيل، او في البلد اللي انت فيها، انا في الكويت، وعايز اتواصل مع بتوع مصر، في الحالة دي انا ادور على الانتر اللي انا بعرف بيه، مثلا شركات الطيران في مصر، هاخده من هنا، هاخده من دول. تمام. لو انا موجودين هنا، هاخده من هنا، من الحتة دي. فانا كده جبت المعلومات العامه للدوله، واختار منها اللي انا عايزه. بس بما ان انا في دولتي، فبحط كود دولتي، لان انا طبيعي بقى عايز الامكانيات اللي موجوده في دولتي خاصه يعني. لو محتاج في دوله تانية، بحط كود الدوله التانية. حلو. طيب كده عملناها عملنا الانتري ده كده تمام، ودي النتيجه اللي طلعت لنا. طبعا هنا لو نلاحظ، اول حاجه ادهنا اصلا هنا ويلكم تو انفورميشن بيج، اهلا بكم في صفحه المعلومات، صفحه المعلومات. هنا اماديوس كويت، هنا موضح لي ان ده بتاع الكويت. هنا اتش اند اي ترافل اند توريزم، دي اسم الشركه. حلو. هنا عنوان الشركه نفسه، الحاد ده كله اسم الشركه وعنوان الشركه. اماديوس في الكويت، هنا بالبلوك بالعنوان بالتفصيل. طيب ايه تاني؟ هنا اداني التليفون، وده اللي احنا بنتواصل مع اماديوس فيه بالكويت. وهنا فاكسهم، والفاكس انا مش بحتاجه دايما. لو في حاجه خاصه بالاداره، ممكن لو المدير طلب منك الفاكس، او حد طلب منك فاكس اماليس، اوكي، مش بنحتاجه حاليا يعني. المهم ان انا بس بحتاجه، انه الرقم ده هو رقم الهيلب ديسك بتاع اماديس في الكويت. اذا الانتر ده فادني كده، هو فادني مش ما فادنيش، بس هو هل افادته كده وقفت؟ لا، هنشوف لسه بعد شويه ايه فايدته. فاذا الانتر ده اداني رقم تليفون اماديوس في الكويت. ناس كتير بتكون شغاله من زمان بتسالني، بتكون شغاله وعايزه تعرف رقم اماديوس في بلدها، فما بتعرفش. الانتر ده اول حاجه يعرفك رقم اماديوس في بلدك اللي انت قاعد فيها عامه، او البلد اللي بتطلب فيها ال... تحط كود الدوله اللي انت تحطها، هيظهر لك بالشكل ده. تمام. طيب ايه فايدة الانتري ده تاني؟ فايدة الانتري ده انه جايب لي مواضيع تحت ممكن اختار منها. المواضيع دي هنا توبيك. في كل مرة اعمل انتري لاي حاجة من الحاجات دي، دايما هلاقي توبيك اللي هو الموضوع، وهنا انتر اللي هو الانتري بتاعك او الامر بتاعك اللي بتاخده كوبي او تكتبه بايدك او تحفظه، وهيديك النتيجة بتاعته، اور اللي هو يجيب لك اختصار الانتري ده، جي جي اماديوس كذا كذا اتش اي ال، بيختصر لك هيلب ديسك مثلا. فهو ده الموضوع، هيلب ديسك، مش عارف ستاف ديتيلز، ايزي باي اوبشن، مش عارف ريسيف كذا تختار منهم الموضوع اللي انت عايزه، وتاخد الانتري مقابله كده، كوبي بيست، وهيديك النتيجة اللي انت عايزها، او البيانات اللي هتظهر لك هي النتيجة اللي انت عايزها. تمام. مثلا لو انا خدت مثلا هنا، عملت مثلا جي جي. طبعا لو نزلت تحت تاني اعمل موف داون، وهشوف لو في حاجات تانية ولا ما فيش، او اند لحد ما تجيب لي اند. فهلاقي هنا اند اوف اندكس بيج، البيج انتهت بالشكل ده. ماشي.
فانا لما عملت الانتري ده، هنا هناخد اول موضوع معانا في القائمه وهو الهيلب ديسك بتاعه اماديوس في الكويت. طيب انا لو هعمل الانتري، لو هاخد الانتري كوبي او اخد او كلمه اور، انا هاخد الانتري كوبي كده وهاخده كوبي بيست، هعمل له بيست هنا. اوكي، عملت له بيست. جي جي جنرال بيج، اي ام اي اختصار لكلمه اماديوس، اختصار لكلمه اماديوس. كي دبليو كود الدوله الكويت. اتش اي ال بي هيلب، انت ممكن تحفظه بالشكل ده. الانتري ده سواء انت عملت الانتري الاولاني بتاع الكويت اتش جي جي اماديوس كويت او ما عملتهوش، ده انتري تاني ممكن تاخده منفصل. يعني انا لو خدت الانتري ده كوبي ورحت لصفحه تانيه او مكان تاني وكتبته بايدي او حافظه او هيديني نفس النتيجه اللي هيديها لي كاني عامل القائمه بتاعت المواضيع اللي دلوقتي دي. يعني سواء القائمة أو لأ، الانتريهات دي ممكن نحفظها، مش لازم ناخدها كوبي بيست، هيديني النتيجة هنا. تمام. فأنا خليني أشرح لكم النتيجة هنا في الأول، وهي هي نفس النتيجة. شايفين الانتري اداني نفس النتيجة هنا، اداني نفس النتيجة دي، هي دي اداني نفس الوضع. شايفين نفس النتيجة. طيب ايه النتيجة دي او دي اداني ايه فيها، او ايه الفايدة من اللي اداهولي ده؟ اداهولي ده اولا هنا اماديوس كويت سيرفيس، دي الهيلب ديسك بتاعت الكويت نفسها. جايب لي رقم التليفون مع انه جابه لي في الانترنت في الاول اصلا، بس دي خاصه الاياتا بتاع اماديوس اوفيس اي دي، الاياتا بتاعهم في الكويت هنا ايه. تمام. هنا ساعات العمل، طبعا هو بيديني تفاصيل عن الشركه عامه، او الكونتاكتس او المواعيد بتاعتهم كذا كذا. هنا طبعا 24 ساعه في ال 24 ساعه. وده الايميل اي دي برضه بيديني الكونتاكتس، سواء الايميل، تمام، عشان لو في عندي مشكله ابعت لهم، او ارقام التليفونات لو انا رنيت عليهم بالليل زي دلوقتي وما ردوش عليا، ممكن ان انا عندي حاجه ضروري عايز الصبح الاقي رد اول ما يداوموا، او اول ما يصحوا، او اول ما يعملوا اي حاجه يبصوا ابعت لهم ايميل انا على الايميل ده واسالهم هيردوا عليا ان شاء الله. تمام. كده دي بالنسبه لصفحه الهيلب بيج. لو عملنا موف داون هنلاقي ما فيش حاجة تانية خالص. كده برضو الديسبلاي دي معناها انه الانترنت او صفحة العرض انتهت بالشكل ده. طيب ده بالنسبة للهيلب ديسك. ممكن اعمل ايه تاني؟ آه نروح لموضوع مهم برضو، ولما اقول لكم مهم يعني اتمنى تحفظوه بقى الانتري ده، او تعرفوه الانتري ده، لانه ده هتستخدمه كتير فيما بعد. دي كلها معتبرها معلومات عاديه، يعني ممكن رقم اماديس يكون معاك، ممكن ايميل اماديس يكون معاك مثلا اخدته من مدير او بس لما اقول مهم انا كنت هتحتاج في شغلك فيما بعد اكتر من اللازم. اللي هو ايه؟ لو رجعنا للانتري تاني اماديوس كي دبليو، طبعا الكي دبليو دي تبدلها بدولتك مثلا اي جي، او لانه دي صفحه المعلومات في الكويت. في الكويت يعني هتلاقيها تختلف، وهنشوف الكلام ده بعد شويه، تختلف في دوله تانية. لو انا مثلا عايز حاجه اسمها ايزي باي اوبشن، طبعا هنا ستاف ديتيلز هيجيب لي الستاف بتاع اماديوس طبعا في الكويت. هنا ايزي باي اوبشن، ودي حاجه مهمه جدا، والانتري بتاعها هيكون جي جي اماديوس كي دبليو نيو. كلمه نيو دي هي الاضافه بتاعتي، الاضافه على الانتري تاني. انا الاساسي بتاعي جي جي، جي جي هحط عليه اماديوس. تمام. كي دبليو كده هيجيب لي الصفحه العاديه بتاعت الكويت. لكن لما احط كلمه نيو، معناها الجديد فعلا، لان هي حاجه جديده علينا، وضغط. سوري، دبليو. شوف انا الانتري عشان فيها خطأ ممكن تظهر معاك وتفتكر نفسك انك انت عامل كل حاجه صح، ترجع تاني للانتري هتلاقي حرف واحد ناقص. فلو حرف واحد ناقص في اي انتري بتعمله بيقول لك داتا بيج doesn't exist، اللي هو ده انت المعلومات اللي بتطلبها مش موجوده، لانه مفيش صفحه بالان اي، بس صفحه كامله اسمها نيو، او المعلومات اللي عايز تاخدها فيها حاجه ناقصه. فلما عملت نيو جات لي بالشكل ده. طيب ايه هي دي او ايه فايدتها؟ ليه انا بديها لك؟ عشان انا قلت لكم قبل كده بديكوا الحاجات المفيده الاكثر استخداما معاك واللي تريحك انت وشغال. في حاجه اسمها ان انا بصدر على السيستم بتاعي اصدار التذاكر. اصدار التذاكر ده بيكون يا اما عن طريق حاجه اسمها ايزي باي، تمام، يا اما عن طريق اللي هو ايزي باي يعتبر كريدت كارد في السيستم، او بالكاش. في شركات شغاله كده وشغالات شغاله كده، وده هنعرفه بعدين. فالانتري ده بيعرفني الحاجات دي. اول حاجه بعرفها لي ان كان الطيران، يعني دي بيديني لستة الطيران اللي عندي موجوده في الكويت كلها هنا. تمام. بيديني اول حاجه لستة الطيران ان كان الطيران بيصدر كاش او بيصدر بالايزي باي. ولو بيصدر بالايزي باي، الايزي باي عندنا كودين بنحطهم لكل طيران
كود مختلف، اللي هي كود الاصدار بتاع الايزي باي بتاعه. ناس بتاخد الاي تي وناس بتاخد الاي بي. تمام، في ناس بتاخد ده وفي ناس بتاخد ده. فاحنا هنعرف نعمل ايه لما نيجي نصدر تذكره، هنحط ايه على السيستم، او نصدر التذكره الاوبشن بتاعها هيكون ايه. فالاوبشن بتاعي عشان اعرفه هنا، اول حاجه ايزي باي اوبشنز فور ذا ايرلاين نيو ماركت. تمام، دي من 23 يناير 2020. حلو. هنا الانت الايرلاينز جايب لي الطيران بالترتيب من A to Z. وهنا البيمنت اوبشن، سوري، هنا البيمنت اوبشن بتاعي اللي هو خيار الدفع عندي، اللي هو هحطه على السيستم. طبعا انا بشرح لك عشان تعرفوا ازاي، او الكود تعرفوا ازاي، او ان كانت كاش او لا. هنا امريكان ايرلاين اول واحده هنا، ما فيش اي بي ولا اي تي عندي. دي معناها ان هي بتصدر كاش فقط، ما بينفعش تصدر عليها كريدت. تمام، لازم تصدر يكون سيستمك شغال كاش فقط. فاذا ما ينفعش تصدر بالايزي باي. والايزي باي دي طريقه دفع كريدت كارد في الاول وفي الاخر ككريدت كارد. فما ينفعش، لازم يكون عندك رصيد وتصدر كاش وسيستمك بيكون كاش. هنا ناخدهم برضو بالورا تحت بعضهم. اير كندا اي بي، اير فرانس اي بي، ايزي بيتر، اير انديا تانجو بيتر، يعني اير انديا برضو بنصدرها على السيستم. وريال اير موروكو ايزي بيتر، الايطاليه تانجو بيتر ايزي بيتر. هنلاقي هنا بريتش برضو بتصدر كاش ما بتشتغلش على السيستم. تمام، هنا برضه نلاقيه ابيض قصاده فاضي قصاده كده، هتلاقيه كاش. يعني ده لو انت صدرت، انا عندي كريدت كارد سيستم بتاعي، لو حبيت اصدر بالكاش مش هيرضى سوري، اصدر دلتا مثلا مش هيرضى يصدر معايا لانه كاش، وانا السيستم خلاص طالما خليته ايزي بي ما ينفعش اصدر كاش عليه اساسا. واصل لكم ازاي؟ برضه نعمل موف داون هنلاقي اكتر من طيران تاني بيصدر كاش، وده كود الايزي باي. وهنعرف برضه وقت الاصدار، هنعرف ده، هنعرف الكلام ده بعدين يعني. وجارودة برضو كاش، وهان اير برضو كاش، وهكذا. وتشوف اللي انت الطيران اللي عايز تصدر عليه هيديك ايه، سواء تعرف الكود اي تي بي او اي بي او اي تي، او هيصدر كاش معك. ده انتري عرفنا بالشكل ده. طيب، ايه الانتري تاني برضو مهم؟ الانتري عندنا مهم بقى، مش هنرجع تاني للقائمة دي، خلاص احنا عرفنا ان احنا بناخد منها كوبي او تكتب الانتري مرة تانية. تمام، انا مثلا عندي عايز اعرف ارقام التليفونات اللي في ارقام تليفونات الشركات اللي في دولة الكويت. الانتري بتاعي جي جي اماديوس، بما ان انا شغال في الكويت دايما زي ما انتم شايفين، الفا مايك الفا، كي دبليو. انتوا زي ما انتم شايفين الانتري ده ثابت معايا كي دبليو. تمام، طب انا عايز اعرف ارقام التليفونات. هكتب ال سي ال اللي هو اختصارة لكلمة لوكال، اللي هو المحلي، ويقصد بيها الكونتاكس في الحالة دي. وهضغط انتر. الانتري ده جي جي اماديوس كويت ال سي ال، بيجيب لي ارقام التواصل لي. ممكن بعض الاحيان بيخلي ايميلات برضو، بس اهم حاجة انه ارقام التواصل للطيران المتوفر في الكويت. لما بيتعمل عليها تحديثات اماديوس بيعمل عليها تحديثات. هنا مثلا حتى لو الطيران مش بيستخدم اماديوس يا اخوانا، يعني الطيران اللي موجود كله في الكويت، حتى في طيران الاير اريبيا دي ما بتستخدمش اماديوس حتى الان، جايبها لي. طبعا احنا هنلاحظ الكارير هنا، الكارير هنا اللي هو الناقل الناقل يعني، او الطيران او شركه الطيران. وتليفون او فاكس هنا، شركه الطيران مقابلها الرقم بتاعها، اير اندي، اير اريبيا، اير كندا، فرنش مش عارف فرنسا، كي ال ام. وده الرقم بتاعها. هنا برضو في زي كده يجيب لي مثلا ايميلات، وهكذا. تدور على اللي انت عايزه، تعمل موف داون موف داون، تختار منهم. لو نزلت تحت لسه في تاني. تمام، لسه نعمل ام دي موف داون ننزل تاني، موف داون ننزل تاني. طب لو عملت ام تي، لو فاكرين من شويه انا كنت بقول لكم ام تي هيعمل لي ايه؟ هيرجعني الاير اريبيا من الاول، بدل ما انا اطلع بالماوس لفوق. او الانتري بعد ما عملته وعملت ام داون ام بي، هيرجعني لاخر حاجه. لو بصيت هنا عملت ام، شايفين هنا ماركت اير ماليشيا، سوري، باتيك اير ماليشيا. لو عملت ام هنا مش هلاقي حاجة تانية، هلاقي برضو هي ماتيك اير ماليشيا اخر حاجة. هنا اهو اخر حاجة باتيك اير ماليشيا. يعني ما فيش حاجة تانية. لو عايز اطلع لاول التوب الاول حاجة هيرجعني. فاذا نتعود على السكرولينج دي عشان نعرف نستخدم السيستم باسرع حاجة، باسرع وقت يعني. تمام، ايه انتري تاني؟
طبعا الانتري ده زي ما قلت لكم ده لدوله الكويت. طبعا انت الانتري بتاع الايرلاينز نفسه هيكون لكل دوله الانتري بتاعه. في السعوديه غير كده خالص، مصر يمكن شبيه بكده مش عارف ايه، بس بيختلف على الاقل كود الدوله فيها. فانت لازم تراجع، تعمل جي جي اماديوس وتحط الدوله اللي انت فيها اماديوس، تمام. وكي دبليو او اي جي مثلا، احنا لسه هنعرف باقي الدول دي. اي جي وتاخد منها الانتري اللي انت عايزه، تمام. زي الكونتاكتس هنا، اماديوس كونتاكتس هنا مختلفة اساسا. اي جي سي تي سي كونتاكتس، مش زي ما احنا خدناها، فهنعرف الاختلاف ده بعد شوية. طيب ناخد انتري تاني مهم معانا، وهو معرفة اكواد. احنا عرفنا اكواد الاصدار. في عندنا الاي ام دي. الاي ام دي ده اللي هو بعد ما نصدر التذاكر على سيستم اماديوس، ممكن او جايز عميل بيحب يغير على تذكرته، وفي حالة التغيير على السيستم بيتم دفع الرسوم للتغيير. والرسوم دي بتكون ضريبة، بتكون ضريبة بكود معين حسب كل طيران. فكل طيران بيكون له ضريبة، ضريبة التغيير، أو برضو ضريبة النو شو لو طيارة طارت، تمام. فكل الطيران بيستخدم الطريقة دي في الريشيو، وبعض الطيران بيستخدم الحاجة العادية. فأنا عايز أعرف لو أنا الطيران اللي أنا عايز أسطر عليه أو اللي أنا عايز أغير عليه تذكرتي ده، هل يسمح بالاي ام دي ولا بيعمل ريشيو عادي؟ فأنا لازم أشوف الحتة دي. فالانتري بتاعي هيكون إيه؟ عشان اعرف الريش، اعرف طبعا كود الضريبه اللي هي ريشيو تاكس، تمام. فانا عايز اعرف ان كانت بتكون اي ام دي ولا بتكون بكود ضريبه. فانا هعرف ازاي؟ الانتري بتاعي هيكون جي جي اماديوس، تمام، كي دبليو كويت، واحط التغيير بتاعي اللي هو تي اي اكس، ومش محتاجه في تفسير اللي هي التاكس بتاعتي، فكده بيعرفني، تمام. هنا طبعا زي برضو الاكواد اللي كانت من شويه بتاعت الاصدار، هنا الريشيو اند تاكس كودز، ومديني الانتري اللي انا دخلته هنا، ومديني الانتري تاني هنا. ودي كان عليها تحديث 24 نوفمبر 2024، تمام، من سنتين تقريبا التحديث ده. هنا بيديني الامريكان ايرلاين ده كود المطار الطيران سوري، تمام. وقصاده ان كان اي ام دي او ان كان بكود او ان كان من الاوفيس. فهنلاقي امريكان ايرلاين هنا ريشيو ات اي اوفيس، امريكان ايرلاين اوفيس. انت كده ما ينفعش تعمل ريشيو عندك حتى لو صدرت عندك مصدرها مش عارف من سيستم تاني من اي حد تاني، او انت ما ينفعش تعمل ريشيو عندك، لازم تكلمهم، تبعت لهم بالايميل، هتكلمهم، هتودي حد من طرفكم من شركتكم للطيران. فاذا بالنسبه لنا امريكان ايرلاين ما ينفعش نعمل ايشيو على السيستم. طيب اير كندا طالما جايب لي سي بي تشارلي بيتر، معناها ان هو رسوم التغيير بتاعتها عاديه خالص، بتتعمل بالتشارلي بيتر. طب هنا اير انديا او دي افتر ابروف فروم اير انديا، برضو يعني يفضل اير انديا تعملها من الاوفيس بتاعهم افضل. احنا بنعملها على السيستم مؤخرا عادي، بس برضه تتصل بيهم من فترة لفترة طالما بيقول لك افتر ابروفال فروم اير انديا، يعني تتصل بيهم بس تسألهم اليومين دول ايه الوضع عندكم، بنصدرها أو من عندك من الاوفيس عندك ولا على السيستم عادي؟ هيقول لك اوكي ابروف من السيستم عادي. مش ابروف رسمي بايميل ولا لا، ده بالمكالمة، ابعت لك حد تعمل له ريشيو ولا اعمل ريشيو عندي انا بس، مش اكتر. هنا اي تي، هنا اكس بي اي زد الايطاليه، هنا اكس بي برضو. هنا بريتش ايرويز، بريتش ايرويز من ضمن الطيران اللي هو بيخليك تدخل الرولز بتاع الضريبه بتاعه الاصدار عندك، او سوري رسوم الاصدار عندك، رسوم التغيير، رسوم الريشيو بالاي ام دي مش بالريشيو نورمال. هنا برضو طيران زي اجيان اي 3، هنا جايب لك دلتا ايزي. دلتا ايزي ده كود الريشيو. فور نو شو دلتا يونايتد، يعني انت برضو زي ما قلنا في غرامه نو شو، فهنا برضو كاتب لك ان غرامة النشوء تختلف على غرامة آه، التغيير نفسه، دي اي ودي يو، دي تختلف عندي، تمام. هنا كان سي اي اد اون توتال، يعني البنالتي بتاعتهم ضيفها على التوتال على طول. يعني مثلا $10 ضيفها على التوتال، مش بتحطها بكود ولا حاجه، وقت ما بتعمل ايشيو ضيفها على التوتال. هنا دي ال اي ام دي اي ام دي اون سوري اي كي اي دي اي ام دي اونلي فور جروب. يعني برضه هنا بيجيب لك ان كان انك انت عندك عايز تعمل جروب، بس تعمل اي ام دي بالجروب، تدخله الاسماء على السيستم وتعمله اي ام دي مش عادي. لكن الريشيو بالاوسكار دلتا الكود بتاعها. باقي الطيران هنا برضه جلف ايرويز اوسكار الفا، والنو شو اوسكار بيبي، تمام. طبعا احنا هنشرح الحاجات دي بعدين.
انا بقول بعدين لانه انا بس بديك الصوره ازاي دلوقتي، فيما بعد هنشرح بالتفصيل الحاجات دي. يعني ايه الاكواد دي اصلا، يعني هنستفاد بيها ايه بعدين. تمام، هنشتغلها ازاي بعدين. الاير فرانس والكلم هنا اي ام دي. تمام كده، عرفنا الاكواد بتاعه الريشيو، وان كان السيستم الطيران هيكون اي ام دي، اعرف ازاي ان هو بالاي ام دي او بكود ريشيو. تمام، لو عايز اغير هدفع الضريبه ازاي، هدفع عن طريق الاي ام دي ولا عن طريق الريشيو كود، سوري. تمام. طيب احنا كده شفنا معظم الحاجات دي في دولة الكويت، وبنتصفح جي جي اماديوس كويت. طبعا دي موضوعات كتيرة، انا خدت لكم المهم منها. تمام، هنا في موضوعات كتيرة ممكن ناخدها. تمام، في الاي جي تي، وفي ال سي ال خدناها، وفي هوت هنا الريزيرفد وستاف، ممكن كلهم يعني دي معلومات اضافية ليك، انا اديتك المهم عشان تعرف تتصفح بيه، تشتغل بيه. طيب ناخد دولة تانية زي مثلا مصر، ونعمل الانتري بتاعنا جي جي اماديوس ثابت معانا، بس هنغير كي دبليو كود الكويت لاي جي كود ايجيبت. وايجيبت العزيزه جاب لنا بالشكل ده كويك باتش 1619، ده اخر تحديث 2019. ليتس شيب ذا فيوتشر اوف ترافل، ده كله اوكي. تمام، هنا هنلاقي كاتب لي ايجيبت. ايجيبت، تمام. نعمل موف داون عشان نوصل للصفحه اللي بعد كده. موف داون، عم جالنا القائمة دي بتاعتي اللي هي الكوماند دال الانتري بتاعي. يعني انتوا شايفين الاختلاف. تمام، هنا جايب لي كوماند وهنا جايب لي انتر. حلو. كوماند هنا ده الانتر اللي احنا كنا بنقول عليه في الاول، كان هنا التوبيك وهنا الانتر وهنا الاور. هنا جايب لي توبيك في النص، الموضوع اللي انا عايز اخده او استفسر عنه في النص. وهنا جايب لي كوماند اللي هو الامر بتاعي، يعني كوماند يعني امر اساسا في الاول وفي الاخر. تمام، فجايب لي الامر بتاعي اللي انا هعمله او الانتري او المدخل هو ده. فانا مثلا عايز اعرف اماديوس ايجيبت كونتاكتس، عايز اعرف معلومات التواصل في مصر لسيستم اماديوس. هعمل ايه؟ هعمل انتري كده جي جي اماديوس اي جي سي تي سي. طبعا احنا زي الكويت، احنا كنا لحد الكويت كامل معانا عشان احنا بندور على دولة الكويت. هيتغير اخر حاجة في الانتري، اخر ثلاث ارقام سي تي سي دي هتتغير. بدل ما كانت ال كي دبليو كانت ثابتة معانا، وال سي ال في الاخر. هنا اي جي كود الدولة، والسي تي سي في الاخر اتغير معانا. تمام. طيب هنا جايب لي برضو اكتر من موضوع ممكن اخد منه. عايز سيلز ديبارتمنت، السيلز ديبارتمنت الفن مش عارف ايه، سوري، الفانكشنال هيلب ديسك التكنيكال مش عارف ايه، ده كله انت تاخد معلومات منه. ده الهيلب ديسك بتاع اماديوس، تمام، في مصر. طب لو رجعنا للانتري، عشان انا مش عايز ده، يعني انا مش عايزه في مصر دلوقتي. انا عايز اهم حاجه في ده كله، اهم من اماديوس نفسه معايا هناك، لانه بس كده يكون مع زمايلك يعني. مثلا عايز اعرف اللوكال ايرلاين كونتاكتس، يبقى يا اما هاخد ده كوبي، تمام، يا اما هاخد ده. بس ده لما اعمله كوبي، ده لو انا عامل الانتري ده بس. لكن انا لو مش عايز اعمل انتري، عايز احفظ ده عندي في نوتة مثلا، وان انا لو انا حصل عندي حاجه وعايز ادور على اكواد سوري ارقام شركات الاتصال في مصر، اخد الانتري ده كوبي، او ان انا احفظه ازاي؟ جي جي البيج، تمام، جنرال بيج سوري اماديوس اي ام اي، دي ثابته معانا في كل الدول. اللي هيتغير معانا لو انا في مصر اي جي، خلاص انا لو في مصر هحفظ لحد اي جي دايما. تمام. طب انا الكونتاكتس او ارقام التليفونات هنا جايب لي ال اي سي، ليما الفا تشارلي، برضه اللي خلينا نقول لوكال ايرلاين كونتاكتس، اختصارتها لوكال ايرلاين كونتاكتس. حتى هنا فسرها لي بعد كده لوكال ايرلاين كونتاكت اللي هي في مصر. هنا طبعا امريكان ايرلاين، في كل دوله يختلف، بس اهم حاجه ان انا بوصل للمعلومه، والشكل مش مهم عندي. تمام، فانا الشكل ده في كل دوله طبعا طبيعي لازم يختلف يعني. كل دولة ليها كودها وليها أرقامها. في دولة أرقام تليفوناتها تختلف، يعني مثلا مصر 10 أرقام، هنا في الكويت 8 أرقام الكود، فهتختلف. غربي مش عارف إيه، ففي كل دولة ليها الديزاين بتاعها، وزي ما احنا شايفين مختلف شوية عن بتاع الكويت، بس نفس يعني مبدئيا نفس الفكرة. أنا جبت الأمريكان إيرلاين، جبت الكونتاكتس بتاعتي اللي أنا عايزها في الكويت في إيجيبت، وانزل موف داون. تمام. لو انا مثلا عايز اعرف عن موضوع تاني، هرجع للانتري بتاع الاساسي، جورج اماديوس اي جي ايجيبت، وهنزل موف داون واشوف المواضيع، اختار منها موضوع تاني مثلا.
وليكن اماديوس فير، مش عارف، برينتنج كورسز، سوري تريننج كورسز. لو خدنا تريننج كورسز مثلا هنشوف اذا في متاح، ده ممكن يفيدكم برضو. تمام، يكون نشوف اذا متاح تريننج او لا. بيديك معلومات عن التريننج، او هيديك على الاقل عنوان التريننج كورس فين مثلا في مصر. تمام. هنا بيقول لك فور ترافل فور ترافل ايجنسيز بليز اكسس ذا بيلو لينك. هتدخل على اللينك ده ويفتح لك الصفحه وتشوف التفاصيل والكلام ده كله. وهنا برضو هنا الرقم بتاع اماديوس مصر جاري برضو هنا. ده 002 217 او 9772. ده رقم التواصل بتاعهم في مصر. طبعا اللي في مصر هي الهوت لاين بتاعهم 19772. اللي في مصر عارفين الارقام المختصره عندنا في مصر. ده رقم منهم بتاع اماديوس دايما، هو ده اللي انا كنت اتصل عليهم في مصر بالرقم ده قبل كده. 002 ده لو انت بره مصر ممكن ما يجمعش معاك، لانه ده رقم خاص في مصر طبعا، رقم مختصر. حلو لحد هنا. تمام. ممكن ناخد اي حاجه تاني من ده، من الجروب ده ومن المواضيع دي ونختار ونشوفه عادي، ما فيش اي مشكله عندي. اختار اي موضوع واختار اي موضوع من هنا واشوف التفاصيل بتاعته. طبعا انا دي اهم انتريهات، دي اللي انا عايز اديها لكم اساسيه. طيب لو خدنا السعوديه، كود السعوديه جي جي امادوي ثابته. تمام. السعوديه الكود بتاعها اس اي، واعمل انتر سعودي اريبيا وانتر ويلكم تو ذا انفورميشن بيج امادوي سعودي اريبيا ال تي دي. برضو نفس الفكره، هنا جايب لي الاوفيس اللي في السعوديه. طبعا في جده وفي بالرياض. هنا التفاصيل بتاعتهم والعنوان والاوفيس اي دي وي وي. تمام. انا هنزل تحت، طبعا شايفين موف داون هنا، معناها انزل تحت تاني. ام او ام دي، ادي المواضيع بتاعتي هنا في السبجكت والانتر والاور، زي بتاع الكود شبه بعضه. عايز اشوف اي موضوع من دول هاخده وهشوف فيه. مثلا انا عايز ايرلاين كونتاكتس، انا مركز على الايرلاين كونتاكتس عامه. ده انت ممكن مش بس ايرلاين كونتاكتس على فكره، في الجي دي دي ده انت ممكن تجيب ارقام الشركات اللي معاك في البلد اللي انت فيها لو دورت على في انتر ليهم. بس انا مش بدور عليه عامه، ومش عايز اشغلكم بحاجات زياده، انا عايز اديكم المهم. تمام. لو خدنا الانتري بتاعنا، او لو انت في السعوديه احفظ الانتري ده عادي، ولو انت في مصر احفظ الانتري اللي قبله اللي هو جي جي اماديوس اي ام اي. تمام. اس اي سعودي واير. اير دي بدل اللوكال كونتاكس وبدل الاي سي. هنا الاير اللي هي الانتري بتاعنا اير. سوري unable to transaction. لحظه. لحظه واحده بس وارجع لكم تاني. معلش بعتذر لكم لانه السيستم اللي كنت شغال عليه تريننج، فعشان كده ما كانش زي ما انتم شايفين هنا، ما كانش بيجمع. تمام. فاصلا الانتري هنا كمان في حرف غلط. فالمهم هنشتغل على ده. الانتري بتاعنا جي جي امادويس اير، الانتري كان مكتوب غلط كده كده اصلا، بس التريننج برضو ما كانش راضي يشتغل عليه. المهم هنا جي جي امادويس اير. تمام. الاس اي اير امادويس. انا عايز الصفحة العامة، المعلومات العامة في اماديوس اي ام اي. اس اي سعودي ارابيا اختصار كود الدولة. واير دي اللي هي الاير كونتاكت. هو جاب لي هنا امريكان ايرلاين، رقم التليفون بتاعهم اتحاد اير انديا لا. اعمل موف داون، انزل ادور على الطيران اللي انا عايزه. تمام. واشوفه. طبعا الانتري ده يا اخوانا احنا بنحتاجه، يعني احنا بنحتاجه دايما في التواصل مع الطيران. يعني لا قدر الله عندي مشكلة، عايز رقم التليفون عندي، مثلا تذكرة نو شو، او العميل ما سافرش عليها، ايه اللي حصل، يعني اعمل ايشيو مثلا، اخد النو شو لاي سبب من الاسباب انت بتتواصل مع الطيران. فانت هنا يعني هتلاقي هتلاقي الرقم بتاع الطيران في الحتة دي، في الجزئية دي، في الانتري ده. فكل دولة تطلعوا منها الانتري وتخلوه على جنب، او انتوا بالسيستم عندكم بيجي اماديوس وتحط كل الدولة بتاعتك هيجيب لك الانتريهات كلها، وتختار من الموضوع اللي انت عايزه. لان انا كنت يعني انا بديكوا ده واكدت عليه ده عشان بلاقي ناس كتير بتسأل عايز رقم كذا، رقم عندي على السيستم انا ليه ادور.
عايز رقم سيلز الكذا سيلز الكذا، هو ريزرفيشن تكلمه هيديك رقم السيلز وهيديك يمين السيلز وهيديك كل حاجه. مش شرط اكون انا اعرف السيلز شخصيا عشان اديك رقمه، لا ده ما السيستم موجود عندي. فانا لو اتصلت على اي رقم من دول وكلمته انا شركه كذا عايز رقم تليفون كذا سواء السيلز الريزرفيشن الهوليديز اللي عندك ولا هيديك. لانه الريزرفيشن برضو او الهيلب ديسك بتاعهم عنده المعلومات، اي طيران عنده المعلومات لباقي الاقسام فهيديك. فعشان كده وجب ان انا اديكم الانتري ده عشان نشوف تعرف ازاي تجيب تفاصيل الارقام دي وتوصل بسرعة وتتواصل بسرعة للطيران. تمام. طيب نروح، طبعا الانتري ده هنطبقه على كل الدول، اي دولة عندك حط الكود بتاعها وهيديك المعلومات بتاعتها. طيب نروح لحد لانتري جديد، وهو ان انا عايز استفسر بقى عن الدولة ككل. تمام، زي ما شفنا في الاول الانتريهات اللي موجوده. لو عايز انا استفسر، طبعا ده كله موجود في الاي اي اس اصلا من الاول، بس انا دي اختصارات، انا الاكواد دي انا عاملها لكم بجهزها لكم عشان تعرفها ومن الفيديو تحفظوها او تعرفوها مع التكرار، شوفها قبل كده او يعني حتى تفتكرها ما تشرح لك غير. انا قادر اديك اتش اي جي سوري جي اي اي اس وخلاص، ومع نفسك كل واحد ياخد الموضوع وخلاص، لا لان كمان انا بشرح لكم عشان تستفادوا عشان تعرفوا. طيب انا دلوقتي لو عايز اعرف معلومات عن دولة معينة زي ما قلنا عن الاكل عن كذا عن المناخ عن لو هنعمل مثلا الانتري بتاعنا جي وهحط سي او يو اختصارا لكلمة كونتري. تمام. واحط مثلا اف ار فرنسا، كود مطار فرنسا. هنا برضو قسم لي المدخل بتاعي او الامر بتاعي، النتيجة بتاعت الامر بتاعتي سوري. هنا الموضوع التوبيك بتاعي الانتر، او يعني اخد ده الموضوع هنا الاكوموديشن مثلا واخد الانتري ده، او الجي بي 2. طبعا زي ما قلت لكم الكود ده لو انا عامل الانتري اللي هو ده اف كانتري اف ار. لو انا مش عامله عايز اجيب على طول مثلا عن الاكونت الاكوموديشن، هنا هاخد الانتري ده كوبي واحفظه او اخليه عندي او ايا كان. ده لو انا حتى مش عامل القائمة دي اقدر اجيبه زيه زي انتري. طب انا مثلا لو عايز عن الكليمت مثلا، طب بلاش شتيمة، خلينا في الفود عشان الحلال والحرام. في ناس كتير بتحب تسأل، فخلينا نشوف ممكن يدينا معلومات ايه عن الفود مثلا. ممكن عن الطقس، ممكن عن كذا، فاهمين؟ احنا مثلا ناخد موضوع عن الفود. انا مش عايز اطول عليكم، بس ده مبدئيا ان دي معلومات تقدر تستفيد منها، يعني تقدر تقراها كثقافة اصلا يعني. امبيجر سيتيسز كذا كذا ريستورانتس فروم اكسبنسز الاكسبنسيف، يعني حتى بيشرح لك شايفين المواعيد بتاعتهم مثلا. التيبيكال ميلز، تيبيكال ميلز مثلا في كذا حاجة المطاعم بتقدم أكل فيجيتابل، الأكل الحلال ممكن. دي معلومات عامة حتى لو أنت عايز تثقف لنفسك، لو عميل جه وهتتكلم معاه وتديله معلومات عن البلد ولا دي اعتبرها اللي هو يعني ويكيبيديا بتاعتنا. الجي جي دي بتاعتنا اللي هي الويكيبيديا، فيها معلومات كتير عن كل الدول، مش على دولة ولا مش عن حاجة معينة في الدولة، ده على كل حاجة في الدولة. يعني انت السيستم ده معلومات متكاملة، مش مخليك تروح اي مكان بره، بس اللي يعرف يستخدمه صح. لانه الانترهات العادية بتاعتنا اللي احنا بنحجز بيها تذكرة مش هي دي السيستم في الحاجات اللي زي دي، في الانترهات الكتيرة اللي زي دي او المفيدة اللي زي دي. لان احيانا بيجي لنا معلومات، العميل بيسأل سؤال بعيد عن الحجز خالص بتاعه بس خاص بالدولة اللي رايحها. فانا في خدمة العميل، انا موجود عشان اخدم عميل، عشان اساعده المسافر ان هو عايز كل معلومة ده. فانا المعلومات دي موجودة على سيستم اماديوس عندي، ممكن اطلعها في اي وقت. طيب لو عايز اعرف تفاصيل عن مطار معين، ودي دايما انا نفسي بكون عايز اعرفها كموظف، اعرف التيرمينالز، اعرف مثلا ارقام التليفونات الايميلات ايا كان، ايه الانتري بتاعي. وليكن انا عايز اعرف عن مطار الرياض اهو، لو عملنا اجنور احنا ادينا اهو الانتري انا بديهولكم، بس انت لو رجعت للكانتري الرياض، لو عملت جي كانتري سوري السعودية اس يو، هتلاقي ممكن هنا معلومات عن المطار او كذا، تاخد الانتري كوبي منه وتعمله. بس انا اجيب لك انتري تستخدمه لاي مطار، زي هناخد على سبيل المثال مطار الرياض، هنعمل جي جنرال بيج بتاعتنا. تمام. وبان انا بستعلم عن الايربورت، فعلى طول انا مش هحط دولة بقى دلوقتي، انا هحط حاجة معينة اللي هي ايه، الايربورت اللي هو الاي بي تي. تمام. اختصار كود ايربورت، وار يو اتش كود مطار الرياض، او كود المطار اللي انا عايز استعلم عنه اللي قلنا قبل كده وشرحناه ان هو عباره عن 3 حروف. فهنا جايب لي كينج خالد انترناشونال ايربورت، وهنا جنرال انفورميشن،
تمام. كان اخر تحديث ليها 31 5 22 الساعه 5 36 بتوقيت جرينتش. ما علينا. هنا جي ام تي بلس، هنا جايب لي فرق التوقيت بينه وتوقيت جرينتش. هنا سعودي ارابيا اس اي بياكد لي انه المطار ده في السعوديه ارابيا، عشان ياكد لي انه دي الدوله، واس اي كود الدوله. هنا بوزيشن اوف ايربورت، تمام، وضع المطار، اللي هو المطار يبعد كام كيلو من المدينة اللي هي فيها المطار. والمطار في الرياض فيبعد 22 ميل، يعني حوالي 35 متر. ده في يعتبر مطار العاصمة، يعني مطار المدينة يعتبر. هنا مثلا انكويريز فون نمبر، ده رقم التليفون للمطار. فلايت انفورميشن، رقم التليفون لو انت بتستعلم عن الرحلات. ده غير ده رقم عام للمطار، وده رقم كمان للرحلات، هسه عشان رحلتك متأخرة أو غير كده. لو نزلنا تحت هنلاقي التيرمينالز انكود ام 22 ام اس 22. ولو عملنا ام اس 22 هينقلني زي ما قلنا من الاول للسطر رقم 22. وهنا المعلومات عن البارك وكذا كذا، برضو دي انتريهات تانية داخل الانتري. يعني انا مثلا لو عايز اعرف عن الكار باركينج، بارك الكار في المطار، هاخد الانتري ده كوبي، تمام، وهعمله بيست، كوبي بيست. حلو. هنا جاب لي معلومات عن البارك اللي في مطار الرياض اساسا. يعني الانتري بيوديني لانتريهات تانية ومواضيع تانية. انا الانتري الاساسي بتاعتي، طبعا هو جايب لي البارك هنا برضه عشان تكون عندكم معلومة. بيجيب لي البارك هنا الكوست بتاع البارك هيكون كام في الساعة، تمام. وانه في مثلا لذوي الاحتياجات الخاصة، ذوي الإعاقة، ليهم بارك معين، ليهم حاجات معينة. مثلا البارك مثلا في تيرمينال كذا، اللي عايز تسيب سيارتك باليوم، اليوم بكذا، وهكذا. ده بيديني لو انا عايز اعرف الكوست اللي هو للساعة. لانه في ناس بتحب تسافر، مسافر يومين ثلاثة، فمش عايزة حد يوصلها ويرجع، بتحب ان هي تخلي السيارة بتاعتها في المطار ولما ترجع تستلمها. فبيسأل ممكن على الحتة دي، هتقول له انا مش عارف. هو انت لو قلت له انت معذور، مش مشكلة، تمام. بس بما انه عندي الانتري على السيستم، انا ما انا هعرف اقول له الساعة بكام. انا بيتسألني السؤال ده، مش ما بيتسألنيش، تمام. فاذا انا عارف شخص ورحت المطار مثلا، خليت سيارتي ساعة ساعتين، يوم يومين، اوكي، انا هجاوب انا خليت سيارتي عادي، لانه العميل في الاول وفي الاخر انت بتعامله بشر يعني، فانت بتتعامل معاه ودي عادي. انا والله رحت هناك مثلا مره قبل كده، خليت سيارتي كانت الدقيقه الساعه بكذا، اليوم بكذا، وهكذا. لا، هو انت ما رحتش المطار وما خليتش سيارتك، تشوف على السيستم انت الانتري ده هيجيب لك التيرمينال كامل اللي فيه، هيجيب لك التيرمينال ايه اللي فيه البارك اساسا، والبارك عباره عن ايه زي ما انتم شفتوا. تمام. غير كده لو رجعنا للانتري تاني، تمام، ده بتاع السعوديه، مش عايزه السعوديه. تمام. لو عايز ايربورت الرياض، تمام، عملت الانتري بتاعي، هنزل موف داون. طبعا مديني ارقام التليفونات زي ما قلت لكم، تمام. هنا التاكس برضو معلومه مهمه، التاكس بتاعت المطار، بيقول لك التاكس بتاعتك انكلود ان ذا تيكت برايس. يعني انت في المطار مش هتدفع ضرائب تاني خلاص كده، لانه في بعض المطارات، ما اعرفش انا، يعني احنا ما حصلتش، انا مصدر تذاكر بقالنا 14 15 سنه، ما حصلتش معانا انه حد راح دفع تاكس في المطار. بس حاليا ما فيش، بس مبدئيا موضح الصورة دي انه التاكس بتاعتك موجودة في التيكت بتاعتك، تمام. هنا برضو المواضيع، لو عايز اخد مواضيع منها تاني اخد مثلا هنا عند الفاسيلتيز، السورشارج، ترانسبورتيشن، وهكذا. دي الترانسبورتيشن والسورشارج. هنا طبعا الانتري عادي بتاعي جي جي ايربورت والرياض، اختصارات الايربورت وكود الرياض. وحطيت الحروف اللي انا عايز اختصار لكلمة السورشارج، تمام. وانتر هنا. دي برضو جايب لي الجورني تايم 30 دقيقة، جورني تايم تو ايربورت 30 دقيقة، ده يقصد من المدينة، تمام. هنا جايب لي التكلفة برضو مبدئيا 50 ريال. يعني لو عايز اعرف العميل اقول لهم والله هو مبدئيا حاطين الدولة كسعر تسعير، ده اعتبره كود مطار، سوري، ده تاكسي المطار بتاع الدولة او اي تاكسي تاني او ايا كان، مبدئيا 50 ريال مثلا لو انت رايح للمدينة. بس هيختلف طبعا، ده مش ثابت، لانه ممكن يكون هو رايح بعد المدينه، الفندق في السيتي سنتر اللي رايحه اوكي 50 دولار، 50 ريال. لكن لو فندق ابعد في منطقه تانية، هو رايح مدينه تانية اصلا غير الرياض لما ينزل، فدي تختلف على حسب رايح فين، ودي في كل دوله طبعا. هنا اللي هو اللكجري كار سيرفيس، هنا من 60 ل 70 دولار، اللي هو خدمه الليموزين. مش عارف رينتال كار ميجور كومبانيز بروفايد سيرفيس، بقول لك في اكتر من شركه فيها خدمة السيرفيس في المطار. يعني الانتري ده فيه معلومات كتير، يعني شوفوها اكتر واكتر عن كل المطار، هتلاقوه بنفس الطريقة. تبدل طبعا الرياض بكود المطار بتاعك. يعني انا مثلا عايز عن مطار كايرو،
الانتري بتاعي كان ار يو اتش، تمام. هخليه مثلا كايرو سي اي اي واشيل الباقي. هيديني المعلومات اللي ممكن استفسر عنها في مطار القاهره. طبعا اهم حاجه انه اداني رقم تليفون المطار، لاي سبب من الاسباب انا ممكن احتاج رقم تليفون المطار. هنا الاكواد دي هستخدمها برضو، البارك والفاسيلتيز والتشيك وكذا. تمام. التشيك دي هيديني التيرمينال بتاعه التشيك، تمام، اللي ممكن اعمل منها تشيك وارقام التيرمينال هناك. ومشوا الكلام ده برضو على كل المطارات اللي انت عايز تستفسر عنها. تمام. فهنا ممكن ناخد البارك. طيب خلينا ناخد البارك. هنا بارك، البارك هنا اداني الساعة في البارك برضو. هنا في 5 جنيه ونص فور. انا على ما اعتقد البيانات دي يعني ده مش اتحدثت، ده اتحدثت 1000 مرة، لان اخر تحديث ليها 7/2006. بما ان انا مصري فانا عارف الساعة مش ب5 جنيه اصلا، ولا الحسابة بتحسب. هي اكتر من 5 جنيه اساسا يعني. ده بس ده مبدئيا ما فيش تحديث عليه، بس مبدئيا يعني مش يعني 5 جنيه يعني حتى للساعة، و5 جنيه لليوم، دي مش مبدأ منطق يعني، مش منطقي عامة. بس أيا كان هم مش عاملين عليه تحديث، وأصلا end of display. فأنا ممكن بس أشوف إنه إيه، على الأقل في بارك موجود بس. لكن كسعر ده بيتعمل أبديت، وده مش عاملين أبديت حاليا. تمام. ممكن مصر ما بعتتش آخر أبديت لأماديوس مثلا، أو ما فعلهوش أماديوس مصر على السيستم مثلا، فموجود على القديم. أو يمكن هو زي ما هو، بس مش واضحة التكلفة بالظبط. ما عنديش خلفية بصراحة على الحتة دي. تمام. بس كده معرفة المطارات. طيب ناخد آخر حاجة ونختم بيها. تمام. هي أنا قلت لكم المرة اللي فاتت إن أنا هوريكم الشهر قدامنا إزاي. فجي جي بتخدمني في حاجة مهمة جدا بالنسبة لي، ألا وهي التواريخ، أو الكالندر، أو التقويم. التقويم اللي هو إيه؟ التقويم الميلادي. السيستم شغال بالتقويم الميلادي، التقويم العالمي الميلادي، اللي هو عايز أشوف النتيجة لشهر معين أعرضها قدامي. عايز مثلا نتيجة شهر نوفمبر 2026. أنا معايا لحد 1980 تقريبا، أقدر أجيب تواريخ فات. بس أنا بما إني بستخدم السيستم، فأنا هستخدمه بس للأيام اللي جاية، أو الشهور اللي جاية، أو السنة الحالية اللي أنا فيها حتى على الأقل. ما ب- ضعيف جدا إن أنا أحسب حاجة أو أشوف حاجة من سنة مثلا فاتت، أو من 3 4 شهور. خلاص هو العميل طالما سافر أو عدى ميعاد سفره، مش هحتاج أرجع له. بس أيا كان، أنا دلوقتي لو عايز أجيب الكالندر اللي هو يعرفني أيام والتواريخ في شهر معين زي نوفمبر، هجيبه إزاي؟ هعمل جي جي جنرال بيج. عايز حاجات في الجنرال بيج، هعمل سي اي ال، اختصار لكلمه كالندر. انتوا لو ملاحظين انه بعد الانتري بتيجي 3 حروف، او كود من 3 حروف، بيبقى اختصار للحاجه اللي انا عايز اوصل لها، او للموضوع اللي انا عايز اشوفه. لو كالندر، كالندر سنه كام، هنا بقى نركز لانه بتيجي السنه الاول سنه 26. شهر كام؟ شهر نوفمبر. اظن انتوا عرفتوا الانتري من غير ما اشرحه تاني. خلاص احنا شرحنا كتير انه ده كذا وكذا وكذا. كالندر 26 ده اختصار السنة، نوفمبر ده اختصار الشهر. جابوا لي بالشكل ده نوفمبر 2026. هنا آخر تحديث كان شهر 9 يناير 26. طبيعي لازم يحدثوه السنة دي، أو على الأقل السنة اللي فاتت، مش هيكون متحدث من بدري، لأنه في حاجات متحدثة من بدري، أي نعم. بس ده مبدئيا الكالندر دي نازلة في 9/1 2026 الساعة 7:30 بتوقيت جرينتش. ما علينا، بس أنا بشرح لكم زيادة، ده كله أنا ما يلزمنيش. أنا اللي يلزمني أهم حاجة إنه ده نوفمبر، ودي الأيام بتاعته. طبعا هنا هو جايب لي النتيجة كأنها نتيجة، مش كأنها سيستم. احنا اليوم في السيستم عندنا بيبدأ من يوم الاثنين أول يوم. الأيام العادية عندنا في العرب بيبدأ من السبت. في الدول الأجنبية الأوروبية أمريكية، أو يمكن أمريكا، ما أعرفش أوروبا بالظبط، بس أوروبا ما أعتقد عندهم لحد برضو. أوروبا وأمريكا عندهم لحد. إحنا الدول العربية عندنا يوم السبت أول يوم في الأسبوع. السيستم بتاعنا مخالف للناس دي كلها، بيبدأ من يوم الاثنين زي ما احنا درسنا قبل كده. فهو هنا لما جاب لي الكالندر ما جابهاليش على اساس ان السيستم بيبدأ من يوم ايه. هو جابها لي عادية خالص، كأنها على كأنها دي اللي انت بتشوفها بادئة سبت حد اتنين، سوري، حد اتنين تلات اربع، اللي هو بالتقويم الامريكي، او بداية الايام الامريكية او الاجنبية الاوروبية. ما علينا. هنا نوفمبر 1 هيكون يوم الأحد، يوم 2 الاثنين، وهكذا. مثلا عايز أعرف 30 نوفمبر هيكون كام، هيكون يوم الاثنين. 25 نوفمبر هيكون 25. دي أنا بدل ما أقعد أجيب هنا، تمام، وأجي نوفمبر أمشي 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 أمشي، لا. هنا أنا أهو
قدام الكالندر، حتى لو عملت اي حاجة تاني. تمام، عملت اي حاجة تاني هبقى ايه، موجود عندي الكالندر، اقدر اعمل بالماوس كده ارجع لها. لكن هنا انا حاليا في شهر 5، عشان اوصل لشهر نوفمبر هنا عايز امشي كام خطوة، 6 7 خطوات. لكن هنا انا عملت الانتري بتاعي وثابت معايا، رجعت بالشاشة كده لورا هشوف وصلت لكم حتى لو عملت حاجة تانية. فدي اسهل حاجة ان انا اوصل بيها للكالندر. وبكده يكون شرحنا كل حاجة عن الجي جي او صفحة المعلومات. اتمنى تكونوا استفدتوا النهاردة. تمام. وعايز اقول لكم معلومة بقى، ان كل المواضيع طبعا اللي احنا خدناها دي من جي جي اي ايس اساسا. يعني المواضيع دي كلها موجودة زي ما قلت لكم، بس انا خدت المعلومات المفيدة منها والحاجات المفيدة منها. فإن شاء الله أشوفكم في المرة الجاية. والمرة الجاية هناخد حاجة شبيهة بالجي جي اي اس او جي جي او صفحة المعلومات، وهي الهيلب بيج انتري او الهيلب، مساعدة الاماديوس في الانتري بتاعتنا. تمام. فهخلينا اشوفها ان شاء الله المحاضرة الجاية. واشوفكم على خير، واتمنى لكم ايام سعيدة، مع الف سلامة.